السلام عليكم ورحمة الله في فيديو جديد على القناة. مبدئيا لو لسه ما اشتركتش في القناة اتمنى انتوا تشتركوا في القناة، وبالنسبة للناس المشتركين اتمنى ان انتوا تفعلوا زر الجرس عشان يوصل كل جديد، ولو عندكم اي استفسار اكتبوا له في كومنت، ولو عندك مشكلة هنعمل لك ليها حلقة كاملة متكاملة بإذن الله. تمام لحد دلوقتي تمام. طب موضوع حلقتنا النهاردة ان شاء الله هيكون عن تنظيف الرادياتير. انت متخيل؟ ايوه انا هعمل الحلقة النهاردة عن تنظيف الرادياتير. طب ليه هنعمل الحلقة النهاردة عن تنظيف الرادياتير؟ لان انا عندي مش مجرد واحد بس اللي سأل، لا عندي بتاع حوالي ثلاثة مشتركين عندنا في القناة هم اللي طلبوا الفيديو ده. المشكلة فين بقى؟ المشكلة ان الثلاثة مشتركين عندي قول بقالهم بتاع من 3 ل6 شهور. تمام. انا اصلا فاتح القناة دي بقالي 6 شهور وكلهم عايزين الفيديو ده، وهم اصلا مشتركين عندي زي ما اقول لك كده. انا فاتح القناه من 6 شهور ومشتركين عندي من اول ما فتحت القناه. يعني تمام. وانا عملت الفيديو ده مرتين، اقسم بالله انا عملت الفيديو ده مرتين يا راجل. ده انا مش عارف اقول لك ايه، بس امين نعمل لكم الحلقه برضو. انا مش عارف ازاي، بس يلا نعمل الحلقه. طيب طريقه تنظيف الرادياتير، ننزل كده للرادياتير عشان في يجي 3 طرق. تمام، في 3 طرق لتنظيف الرادياتير وهسيبك انت تختار لك واحده منهم. تمام. ننزل. قبل ما ننزل صحيح، ايه انضف ميه؟ شخصيه برضو محترمه سالني السؤال ده، قال لي ايه هي احسن ميه وانضف ميه اللي ممكن تتحط للرادياتير. طبعا كالمعتاد الناس بتقول الميه الخضراء. تمام. طيب هو انا بصراحه مش هلاحق انا ميه خضراء، دي اول حاجه. تاني حاجه بتتجاب منين؟ يعني انا اصلا لازم اخبط لي مشوار عشان اروح اجيب ميه خضراء. تمام. طيب الحل ايه يا معلم؟ لو سعادتك عندك تكييف في البيت، مكيف، وطبعا اغلبنا بيتهيألي عندنا مكيف في البيت، الميه اللي بتنزل من المكيف، او لو مش عندك المكيف في البيت اشتري ميه مقطره. ايوه الميه المقطره دي هي انضف ميه من ممكن تتحط للرادياتير بتاعنا. تمام. طيب ننزل بقى ونشوف طريقه الغسيل. بص يا صديقي، بالنسبه لطريقه الغسيل ركز معايا. ادي هنا في فتحه، تمام، خرطوم وصل لفتحه في الرادياتير نفسه، دي اول واحده. طيب فين التانية؟ بص، هو قدر المستطاع طبعا اللي هو ايه، انا مش عارف اصور لك التانية من تحت، بس التانية وصلتها هنا. تمام، دي تاني فتحه للرادياتير. يعني انا بكل بساطه، حلو الكلام، وانا جاي اغسل الرادياتير بناء على الطرق بتاعتنا، دي فتحه اولى هنسيبنا منها خالص، دي الفتحه الثانيه، دي الاساسيه بتاعتي. تمام، ده في حاله يعني في ناس بتقول لك الرادياتير ليه حنفيه والموضوع، لا بص هي ايه، حلو، ايوه هي دي اهي. شفت واحده جايه الناحيه ده اهي والثانيه تحت اهي. تمام، هي دي الفتحه الثانيه. طيب طريقه الغسيل بقى يا معلم، بص انا عندي 3 طرق زي ما قلت لك. اول طريقه بسيطه خالص، ان انا هجيب خرطوم من الحنفيه عادي خالص وافتح، احط الخرطوم بتاعي، حلو تمام لحد دلوقتي، احط الخرطوم بتاعي وافتح الحنفيه، كل الوسخ اللي موجود جوه هيطلع مع الخرطوم ده. وانا حاطط الخرطوم كده، يعني انا هركب الخرطوم بتاعي ادخله جوه الفتحه عادي خالص كده واشغل الخرطوم واسيبه. بس مشكله الطريقه دي هي اي نعم هتغسل لنا هنا، المشكله بقى الاساسيه ان هي هتغرق لنا العربيه. والله سعادتك مأمن الدنيا ماشي، مش مأمن الدنيا بلاش منها. تمام. طب دي اول طريقه. تاني طريقه ان انا احط ميه هنا اللي هو الخرطوم بتاعي، حلو الكلام، وافك ده، افك ايه ده وانزله في الارض، دي تتفك وينزل في الارض. بفك دي وانزله ايه في الارض، وابتدي احط الخرطوم بتاعي، كل الوسخ ده هينزل من الخرطوم اللي تحت ده، وشكرا على كده. طب دي تاني طريقه. طب ما فين النظافه يا عم شيكو؟ يعني انت كده بتغسل بس ما بتنضفش. انا عارف ان انا بغسل ما بنضفش. طيب ايه اللي احنا نعمله؟ بص يا صديقي، كل اللي انت هتحتاجه ازازه بيبسي، حلو الكلام. هتجيب ازازه البيبسي هتفضها لي هنا، ودي هتقفلها بايدك، مش هتقفلها لي في الموتور نفسه. تمام، دي زي ما قلت لك لما تيجي تحل هنا دي هتتحل خالص، دي تقفلها بايدك باي حاجه، وتحط لي هنا البيبسي تبيته يوم. عايز تجيب بيبسي عايز تجيب خل براحتك، تبيته ايه يوم. تاني يوم هتفضيه ايه، هتفضي من الخرطوم،
زي ما بقول لك لما تيجي تغسل ده لازم ينفك، لازم ينفك. تمام. بقيته يوم، تاني يوم هتفضيه وتغسل ميه عادي زي ما قلت لك. هتحط هنا ميه، خرطوم ميه بتاعك، وده بيكون ايه متصفي في الارض، ده يغسل. كده احنا نضفنا الرادياتير بتاعنا. ودي كانت الطريقه التانيه، ودي كانت الطريقه التانيه ولا التالته؟ تمام. بس هما دول الطرق بتاع التنظيف. يعني انت بكل بساطه هتجيب الماده بتاعتك اللي هي البيبسي، حلو الكلام، او هتجيب زي ما قلت لك الخل اللي انت عايزه، عايز خل عايز بيبسي هتحط هنا، حلو الكلام. وزي ما قلت لك دي ما تكونش واصله، دي انت ساعتك هتفكها اهو وهتبقى خارجه. بس هي الفكره ان انا عايز تفضل البيبسي هنا، فانا بخلع دي واقفلها باي حاجه خارجيه. تمام. وبسيبه لمده يوم، بعد من كده بصفيه وابتدي اغسله زي ما قلت لك. هنحط الخرطوم بتاعنا وهيصفي الميه بتاعته. ودي كانت الطريقه الثالثه. يبقى الاولى هنحط الخرطوم بس هيغرق الدنيا. طب التانية ان احنا هنحط الخرطوم، حلو الكلام، ونفك هنا ويفضل ده شغال يفضي هنا وده يصفي. طب الطريقة التالتة لا، ان انا هفك هنا واقفلها واحط هنا بيبسي واقفل عليه لتاني يوم، واروح جاي مفضل البيبسي وغسل بمية عادية. تمام لحد دلوقتي؟ تمام. لو عندك بقى استفسار اكتبه لي في كومنت ان شاء الله ارد عليك. ولو عندك مشكله اكتبها لي برضه، هنعملها الفيديو كامل متكامل من كله. تمام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.